مفنجال زبالك عين فلت إرترا خاب قدمنا نيرنا إرتراوين كاينا ستيل زلنا اتعافكي أدب تجبر كله تصبوي دحر حج تقري مغنبب كزنتون زلو ترخلو كل إرتراو تنكقلون كستبولون زلو سيريس قدايد ماي إرترا كابيتيو بيستجنس ألت يبليم قلا بقوقو يرديت إرترا كابيتيو بيستنس ألت اللوز بلو تجارون إرتراويانون أيسانون إذ بعلامة تسريح اللي نستوعل إرترا أكال إثيوبيا كوينا يتفلتنا تقولون إرترا حنت قدمي إثيوبيا دوباتات تنتصر هاجر نيرا بمجزات جنا أبتحت إثيوبيا فدرشن توجوبيتا كابز قوبت آدمما دك آدماي هاجر النتاملي سمولا أخله بسلا توجوبيتا بدك آدمما تمليسا يزبال إذا كارتا إثيوبيا إرترا إيرلاند سلزي إرترا أكال إثيوبيا أين برتن كوينا ونايت فلتن أزونتي ني إثيوبيا زمن رح زنبره هاتسيب تي بدي أسلام كنت على سالنا مو مستعودنا شعوب نعتعوي تقول دايمو انت ايد ليكم كن بلم على نمبر مزيهم وسس مبال نسبير اي واز اوني تي بدي اسلام كنت على سالنا مو مستعودنا شعوب نعتعوي تقول دايمو انت ايد ليكم كن بلم على نمبر مزيهم وسس مبال نسبير اي واز اوني تي بدي اسلام كنت على سالنا مو مستعودنا شعوب نعتعوي تقول دايمو انت ايد ليكم كن بلم على نمبر مزيهم وسس مبال نسبير اي واز اوني والحمتي نصبوي نجار يلن نصيهم قوميهم كل جزء نحنا اطراف نذيهم كم زي نحنا رئينا سرح كام سرح راح يود هاجر حط لك ود هاجر تحت تقاوم ده ود هاجر تقاوم من كلكله هاجر كشيت جن بيناي ملكعي بيناي تاريخ خاصات اللعن بمنتهى تاريخ اللعنها تقراي كتب للنسي اغازيان كتب للنسي اسلامين كريستيان نبي اترادلو وحوات يكون كتب للنسي بيناي تاريخ خاخت اللعن صباح تاريخ بخمي يقلص كان صباح ود هاجر كابزي قوي منين يزبلو زلو حجي اتا حصر بالنهار ازلني تشيطا منليك كشطا كله نحنا حقوسات هينبرنا نسخاتكم ون حقوسات هينبركم من كديعناكم منا شيطناكم منا قلمه لي زلو نحنا طليم بجنا كنا نشيط نلوط حجنا كم زعما مساله سير كان اي تاريخ من اسكن اتو يكوننا لا هون عدما يندلنا زلنا سلام سلندل مالك نا من اسنا قلملنا يكوننا ناتو نحنا اتي شوطنا زمسلو من تخويننا بحق مسيلو من تخوينم ززاربو بخما يكون زمسلم زل مسلكم ابتو انتي حصي تدروس نمدر بحري سغيرو يبساچون يعمصن سلازنبره ابتو انتي حصي يوحنس سغيرو يعمصن كمدلا يوم حدرن سلازنبره ناتهم مسيلو متمريتن تهزبن كابزي دونقرنا انصلالن زي اندحر زي وصيم ابجيغا تحساسبا خنو بريم مالك ناتهم مسيلو بخما اطرحم كما خلو خازخلو من ليك مستلي انت واعيلو قالو خازخلو توينهم نحنا دحري بحر نقستات معكل بوليتيكانا مفراسو اتينا هنا معكلاي حيلي فركشكش سلازبله بدوبو بزمصو صلاتي كاتونا خيلوم ايوم 7 leaders from African countries with Israel. I think it underscores the fact that we are in a monumental change in the relations between Israel and Africa, beginning here. It is warranted by the great changes that are taking place in the world. We at once have an enormous boost and jump towards development, towards the possibilities of this new century with all the promises of technology. But at the same time, we have a savage medievalism that seeks to take all our societies back to destroy them, destroy our freedoms and destroy our hopes. So we at once have to do two things: develop our countries into the future and fight back the forces that want to take us to a dark past. And we can do this. I believe Israel is the perfect partner for the countries of Africa. I want to thank deeply all the excellencies, the leaders who came here, again on short notice to attend this summit. From our conversations, I think we put
flesh on this structure. We believe it. It's not something we say lip service. We give lip service to. We believe it. We've begun to do it among our respective countries. But I believe that we see opportunities in expanding this to Africa as a whole. Israel has fought terrorism and has developed, as you say, Mr. President, today, we've developed certain capacities which I think are important for the defense of the world against this global onslaught of terrorism. But equally, we have tremendous opportunities